مرحبا بكم الناس الكل في قناتنا أخبار من النت. بشرى للتونسيين بأوكرانيا، أول طائرة إجلاء تقلع في هذا التوقيت. أفاد محمد أمين المثلوثي عضو خلية الأزمة بين أوكرانيا وتونس أنه أول طائرة إجلاء للتونسيين الفارين من أوكرانيا ستقلع اليوم الاثنين من رومانيا على الساعة 4 مساء، وعلى متن رحلة تنظمها الخطوط التونسية. وأكد المثلوثي أنه تقريبا فما 530 طالب ومقيم تونسي بأوكرانيا تم إخراجهم من مناطق النزاع، وبينهم أكثر من 200 شخص توزعوا بين الأراضي البولندية والرومانية. وأوضح ذات المتحدث في تصريح لإذاعة شمس فام اليوم أنه الواصلين إلى الحدود الرومانية سيتم توفير لهم 5 حافلات و8 سيارات على بعد 50 كيلومتر عن الحدود بعد الساعة 6 مساء. وتابع أنه 530 تونسي المذكورين سيكونوا مساء اليوم الاثنين قد مروا على الحدود الرومانية.